يعلمونا بالمدارس والجامعات أطول نهر بالعالم، أعلى جبل بالعالم، مصبات نهر الفرات، ينابيع نهر النيل، مسائل ونظريات ومعادلات، برنولي وأرخميدس وأينشتاين، تربيع وجذور وقسمة، نظارة الدب أبي فهد والغراب العطشان والعنقود العنب وإلى آخره. بس ما حد سولف لنا عن مشاعرنا وأحاسيسنا وعواطفنا، ما حد علمنا شلون نحب وننحب، ما حد علمنا شلون نختار الصديق والحبيب والزوج، وش وقت نتزوج وليش نتزوج، ما حد علمنا شلون نحترم الآخرين، ما حد علمنا شلون نتعايش مع باقي الأديان والطوائف، ما حد علمنا شلون نحترم نفسنا وذواتنا ونحافظ على كرامتنا، ما حد علمنا شلون نصنع مستقبلنا وأعمالنا الخاصة، ما حد علمنا شلون نبني رأينا ونعتمد على نفسنا. كل شي علمونا إلا الأشياء المهمة ما حد علمنا. وشكرا.